Alors, comme vous remarquez ici, G I4 égale l'intégrale de 1 sur 1 moins T racine 1 moins T sur 1 plus T dt quelque chose T appartient à moins 1. هاد الانتيغرال تيبان شوية صعيب ولكن هو في الأصل ساهل. غنخرجو دابا الكوريكسيون نلقاوها ساهل. 1 moins T sur 1 plus T irréductible donc directement on pose Y égale racine 1 moins T sur 1 plus T. Donc équivalent à dire نمشيو نقلبو على تي، تي شحال تتساوي؟ الوغ باش نجبدو تي نجيو هنايا نرفعو إيكغيك كاري غتجينا هي على الحساب هي 1 موان تي سيغ 1 بليس تي، غندير شو كافي غنضرب في 1 بليس تي هنا غنلقى هي إيكغيك كاري بليس إيكغيك كاري فوا تي بليس هاد تي غنجيبها لجهة أخرى إيال واحد، غنعمل هنا بالتي غنلقى تي عامل إيكغيك كاري زائد واحد إيكال واحد وغندير إيكغيك كاري لجهة أخرى ناقص إيكغيك كاري. Donc ça équivalent à dire que t c'est une شحال هي 1 moins y carré sur 1 plus y carré قسمت على 1 plus y carré donc هاي donc t ديالي شحال هي 1 moins y carré sur 1 plus y carré donc هاي ساهلة. donc دابا خاصني نمشي نديريفي دي دو تي دي دو تي سي rien que لا ديريفي ديال هادي انا عارف بان لا ديريفي ديال اف سيغ جي هادي كتبتها شي 1000 مرة هي اف بريم فوا جي موان اف fois J' sur G carré. Donc la dérivée de 1 moins Y carré sur 1 plus Y carré de J', ce n'est rien que هذه carré يعني 1 plus Y carré le tout carré. On a je dérive هذه F et G, je dérive 1 moins Y carré je trouve moins 2Y fois 1 plus Y carré moins je dérive d'abord. Je garde 1 moins y carré, je dérive 1 plus y carré. Si je dérive 1 plus y carré, je trouve 2y fois 1 moins y carré. Alors, on va d'abord on développe, on simplifie. Ça, ce n'est rien que moins 2y, moins 2y3, moins 2y plus 2y3 sur 1 plus y carré, le tout carré. Donc, moins 2y3 avec moins 2y3 شحال يبقى ليا moins 2y moins 2y هي moins 4y. donc هاد الانتيغرال اش غيولي donc دي تي سي rien que moins 4y sur 1 plus y carré le tout carré دي دو y. alors دابا نمشي نعوض الانتيغرال ديالي donc i4 سي rien que الانتيغرال ديال واحد على واحد ناقص تي. تي شنو هي؟ هي 1 moins y carré sur 1 plus y carré fois racine 1 moins t sur 1 plus t, ce n'est rien que y fois y fois d de t, ce n'est rien que ناقص 4y sur 1 plus y carré le tout carré d de y. الانتيغرال فيها الحساب ماشي صعيب. دونك هذا ce n'est rien que هي 1 أنا غنمشي لواحد المقامات دونك غتجيني هي 1 plus y carré هنا غادي تجيني 1 plus y carré moins 1 plus y carré هنا غتجيني y فوا moins 4y هي moins 4y carré ها هي moins 4y carré وغادي نضربها في 1 plus y carré دو تو كاري دي دو y مزيان على الحساب. الوغ كون فو رماركي هادي غتسامبليفي مع واحد هنا وهنا هادي غتسامبليفي مع هادي ناقص واحد مع واحد غيبقى سينا غير الانتيغرال. قلنا هادي هي ناقص 4 y كاري سيغ y كاري زائد y كاري هي 2 y كاري وهنا غتبقى لي اللي مشات مع دي غتبقى لي سولمون 1 بليس y كاري دير y. دونك غادي نسامبليفي y كاري مع y كاري وجوج مع ديك 4 غادي تبقى واحد جوج شم غتبقى لي هي ناقص 2 سيغ 1 بليس y كاري دير y. الوغ لا بريميتيف ديال هادي انا عارف بان هادي نقدر نكتبها على شكل ناقص جوج الانتيغرال واحد بليس y كاري دير y ولا بريميتيف ديال واحد بليس y كاري هي الارك طونجونس y. دونك هادي ساهلة. دونك سي غير كو ناقص 2 arc tangente de y plus واحد لا constante c avec c appartient à r. alors d'abord غنعوض y par son expression donc ce n'est rien que ناقص 2 arc tangente y شنو هي هي racine 1 moins t sur 1 plus t زائد c avec c appartient à r. donc c'est ça mon intégral. ساهل غير خرج الحاجة هنا
وهنا دونك كان عندي انتيغرال صعيب، درت هاد لو شونجمون دو فاريابل طيحني فراكسيون غاسيونيل. فراكسيون غاسيونيل عارف بريميتيف ديالها ديجا، دونك الانتيغرال ساهل. الصعوبة فين كاينة غير في الحساب كيفاش لحقت لهنا صافي. الوغ اي 5 الانتيغرال ديال غاسين اكس موان 1 سي اكس بليس 1 دي اكس. الوغ لا بروميير شوز خاصني نعرف انا راسي فين خدام. دونك هذا هو السؤال تيقولك بريسيزي الانترفال دي تي. عندي هنا غاسين اكس موان 1 سي اكس بليس 1، اش خاصني نحدد لو دومين ديفينيسيون. هادي اف دو اكس، عندي الانتيغرال ديال اف دو اكس دي دو اكس، دونك خاصني نمشي نحدد دي دو اف. الوغ هنايا دي دو اف شنو هو؟ دي دو اف شنو هو؟ دي دو اف هو لونسومبل دي زيكس ابارتيان ار تيل كو اش خاص يكون اكس موان 1 سي اكس بليس 1 بوزيتيف، يعني اكس موان 1 سي اكس بليس 1 بوزيتيف. سا مارش. باش نعرف هذا بوزيتيف ولا نيجاتيف ندير واحد الطابلو، نرسم واحد الطابلو. تندير هنا اكس تي فاغي اونتر موان انفيني بليس انفيني، تنحط اكس موان 1 تنحط اكس بليس 1 تنحط اكس موان 1 سيغ اكس بليس 1 هنايا. الوغ اكس موان 1 فين تتنعدم في 1 ها هي، و اكس بليس 1 فين تتنعدم في موان 1 ها هي، و اكس موان 1 سي اكس بليس 1 ما معرفاش، خاص يكون اكس بليس 1 ديفيرون دو زيرو في ناقص واحد، خاص تكون ما معرفاش في ناقص واحد، دونك هاهي ني با ديفيني في ناقص واحد. بغات تبان ليا هنا نقدر نزيد هنايا لونسومبل ديك سابارتي ار تاع اكس موان 2 اكس بليس 1 سوبيريور او ايكال زيرو، اي نقدر نزيد هنا اي اكس ديفيرون ديال ناقص واحد. نقدر ما غنجي هنا غتبان ليا هادي قلنا تتنعدم هنايا في اكس ناقص واحد تتنعدم في واحد، دونك اكس ناقص واحد سي اكس زائد واحد هي اللي تنعدم هنايا تنعدم في واحد، دونك اكس ناقص واحد بوزيتيف سي اكس سوبيريور او ايكال 1 نيجاتيف اكس بليس 1 بوزيتيف سي اكس سوبيريور او ايكال موان نيجاتيف، دونك هذا نيجاتيف سير نيجاتيف هي بوزيتيف، و نيجاتيف سير بوزيتيف هي نيجاتيف، بوزيتيف سير بوزيتيف هي بوزيتيف. دونك فين تتكون هادي بوزيتيف تتكون هنايا، دونك دي اف سوني غيان كو تتكون في موان انفيني، ها تخرج موان انفيني موان زان ما داخلاش، ها هي باسكو با ديفينا موان زان اي يونيون واحد داخله، دونك 1 بليس انفيني اللي ما تعرفش هذا الدومين ديفينيسيون ديال انفراكسيون سامبل ا اكس بليس بي سير سي اكس بليس دي، دونك ها هو الدومين ساهل ديال قرينا في الباك. الوغ دابا ندوزو للانتيغرال ديالنا ديريكتومون كوم روماركي هادي راه ايريديكتيبل، دونك ديريكتومون اون بوز ايكغيك ايكال راسين اكس موان 1 سير اكس بليس، سا ايكيفالون دير كو اكس ايكال نمشي ندير لا ميم ديمارش اللي كنت درتها قبل، غنلقى بان اكس سوني غيان كو 1 بليس يكغيك كاري سيغ 1 موان يكغيك كاري. الوغ هادي اول ايطاب. تاني ايطاب نمشي نديريفي دي دو اكس ايكال، نمشي نديريفي هادي غنطبق لا ديريفي ديال اف سيغ جي، غادي نلقى بان دي دو اكس سوني غيان كو 4 يكغيك كاري سيغ 1 موان يكغيك كاري لو تو كاري دي دو يكغيك. بحال اللي درت بحال ليكزيرسيس اللي قبل دابا كيما ديري بيتنا غنعاود نديري في هادي ساهله، دونك ما عنديش لي بورن الانتيغرال ديالي غيساوي اي 5 سوني غيان كو الانتيغرال ديال شنو ديال غاسين اكس موان 1 سيغ اكس بليس 1 سوني غيان كو ايكغيك فوا دي دو اكس سي 4 ايكغيك كاري سيغ 1 موان ايكغيك كاري لو تو كاري دي دو ايكغيك سا مارش. الوغ كوم روماركي ايسي ça ce n'est rien que 4y carré sur 1 moins y carré le tout carré دي ديغري. دونك الهدف من هاد الشونجمون دو فاريابل نطيحو في فراكسيون راسيونيل، دونك هادي سي فراكسيون راسيونيل خصني ندير ديكومبوزيسيون لينيمون سامبل ونخرج راسي. هادي سوني غيان كو لانتيغرال كوم فو روماركينا 1 موان y كاري سي 1 موان y 1 بليس y، دونك هادي 1 موان y لو تو كاري هنا 1 بليس y لو تو كاري وهنا هي 4y كاري دي ديغري. دوغري ديال هادي صار من هادي ندير ديكومبوزيسيون ديال ليليمون سامبل ديريكتومون جو تخوف هاديك سو ني ريان كو لي زيليمون سامبل جو تخوف كو سو ني ريان كو 1 سير y موان 1 بليس 1 سير y موان 1 لو تو كاري موان 1 سير y بليس 1 بليس 1 سير y بليس 1 لو تو كاري دي ديغري. هادي ديكومبوزيسيون ليليمون سامبل ديال هادي نمشي نانتيغري هادي ونحسب وفي الاخر نرجع نعوض y بلا غاسين اكس موان 1 اكس بليس 1 جو تخوف à la fin سو ني كو ln ديال 1 سير اكس بليس غاسين اكس كاري موان 1 بليس غاسين دو اكس كاري موان 1 بليس سي افيك سي ابارتيان ار. دونك سي سا مون انتيغرال. هنا غنانتيغري هادو 1 سير y موان 1 الان هادي هي موان 1 سير y موان 1 اكسيتيرا. نحسب حسابي ونجمع ونعوض y با غاسين اكس موان 1 اكس بليس 1 نلقى حسابي غنلقى بان اي 5 سون غيان كو الان ديال 1 سير اكس بليس غاسين اكس كاري موان 1 بليس غاسين اكس كاري موان 1 بليس سي افيك سي ابارتيان